وصفة كتقضي على الشيب بصفة نهائية. غناخدو فقط مكونات موجودة في البيت، فقط غناخدو الطماطم اللي هي مطيشة تكون طرية حمراء، غنزيدو معاها شوية الماء وغنطحنو كلشي مزيان كما كتشوفوا، غنطحنوها مزيان. حنا حاجتنا غير في الماء ديالها، يعني طحناها بقشورها كلشي. غناخدو اللب ديالها نصفيوها مزيان حتى ناخدو ديك الخلاصة ديال الماء ديالها، وهداك الشيء اللي باقي التخت وداك الشيء الزريعه ما محتاجينوش، يعني نحيدوه. حاجتنا حنا غير في الماء، نصفيوها مزيان. من بعد غناخدو قهوة سريعة الذوبان، اي قهوة عندكم، ماشي ضروري شي ماركة معينة. هاد القهوة كان فيها باقي فيها غير شوية، المهم زدنا على هذاك الماء ديال المطيشه، المهم شي معلقه بحال هكاك، معلقه كبيرة، وغنخليوها حتى تندمج، نخلطوها مزيان ونخليوها تندمج مع بعضياتها مزيان. وغنزيدو عليها زيت الخروع. زيت الخروع راه معروف، يعني معلقه صغيرة ديال زيت الخروع. غنخلطو كلشي مزيان حتى كتندمج وتذوب هذوك الحبيبات ديال القهوة سريعة الذوبان. تنخلطوها مزيان وتنخليوها، نديروها في الثلاجة ونخليوها حتى تندمج تقريبا شي 4 ايام بحال هكاك حتى تندمج. كي كتشوفوا راه كتندمج العناصر كاملة. ومن بعد كنديروها على الشعر، البلاصة اللي فيها الشيب كيف كتشوفوا في التصويره او في الفيديو، كنابليكيوها على الشعر كامل.